دار مشربكة، دار مشربكة، لا صاغها صايغ ولا بخرها بخار. لنا بها ربع من المال مدخرين، هبت عليها الريح وعمت نظرها. قال كفيت الهم يا شاكي ويا من وضح بشكواه، أنا بطول الليل أجر الهم والتفت على يميني وعلى يسراه. دار مشربك لصاغها صايغ، دار مشربك لصاغها صايغ ولا بخر بخار، وش هذه؟ دار مشربك لصاغها صايغ ولا بخر بخار؟ ولا بخر بخار، ما أعرف هاي. دار مشربك لصاغها صايغ ولا بخر بخار، وش هذه؟ ما أعرف. دار مشربك لا صاغها صايغ ولا بخر بخار، وش هذه؟ والله الله متأسف، والله ما أعرفه، والله صدقني. مشكور أبو. أهلا وسهلا بيك. حياك الله. شرفتنا يا أخي. تسلم. يا أهلا مقدار. تلفزيون وأهلا بيك بعد. علومكم. مشي. ماشي أخبار. بهو. الحمد لله. شيء علوم. أبدا. شيء أخبار. العلوم الخير. دامت علوم الخير. داركم إلا علوم الخير. مشي ما تبيعه. والله هذا كم يكون شوية مال الأول، الشياب الأول تابعوا مال الأول. حتى الشباب يبوه. الشباب ما يبغوا، ما يديهم حلا وكثير وقليل وصلحوا، ما هيصلحوا ابدا. أوه معك من انواع العصيات كلها. من انواع الاشياء. ايش هذا مشير؟ هذا اسمه عتم. عتم هذا. عتم. نعم. تو عتم، وشيابنا الاولين يدوروا ذا، لكن تو ما شاء الله عادوا طلع خيزران عن العتم هذا، والاول يعنوله من الجبال ومن كثير ومن قليل. قال يوم لاحظ صدفت ابو زين القبالي، صدفت يتمشى في سوق القديدي وقف جنبي ولا حياني، وباتت عيني تهمل هميلي. نور خد بارك عشاني، شرو السيف يلمع الميعي، والعود مثل عود الخيزراني، اذا مشى يتخضع ويليني، رابي في سيوح ورمولي، وعن قناص ما خض حثريه، يعلها ديرته مطر وغيومي، ويدن الرعد ادنينه، نظرني بسود العيان وخلان على الفراش قتيلي، لا فادي طب ولا طبيبي ولا محو مع العارفين، ود حكم علي بالاعدام ولا ودني عذبني تعذيبي، بالطول الليل ون والروح تغرد تغريدي، ويوم لاح صدفت ابو زين القبالي، صدفت تمشى في سوق القديدي وكف جنبي لاح عيان، وباتت عيني تهمل هميل، وسلمت كانك متعذب. كيف ما يحتاج كما يكون شوية الكلب نقشتوه، سبحان الله سبحان تعالى، نقشتوه. ما أثبنك الحب الوالد وايد. لو إلا قلنا عاد بابنا ولا ماشي، عاد مرة ماشي أبدا أول ذاك. والحين تو إذا مر الشايب ما يبخت عليه البر بسلام، ما أدري سبحان الله سبحان الله. قال كفيت الهم يا شاكي ويا من وضح بشكواه، أنا بطول الليل أجري الهم والتفت على يميني وعلى يسراه، ما وجدت غير دخاتر شي وتجي عندي، والويرات وحشني وحشاه، تركني ولا سأل عني، وقال مريض ولا عين ترباه، وأسأل أنا عنه في الهاتف، قال الهاتف مشغول باله ويصبح في الهواه، لأني شاغلني في نوم وصلاتي، ويوم جي الليل جاني رياه،
وحلفت بالله أنا ما أبدل بداله، لو أعطى مليون شروة وكفيت الهم يا شاكي ويا من وضح بشكواه وسلمت. زين أبوي يقول لك دار هذا لغز، دار مشربكة، زين دار مشربكة لصاغها صايغ ولا بخرها بخار، إيش هذه؟ دار مشربكة لصاغها صايغ ولا بخرها بخار. الله يا خالي ما هذه كني غلقتني في الامور هذه، ما هتيتني شويه، ما هتيت بكد الشيبه، سويت بكد الشيبه، هتيت شويه كما ذئل راتب وراغدين البحور ورايحين بحور، انا ما عندي البحر شيء. لو هتيت للشيبه ادنات الدون بعدها هيحلها الشايب ما هيقصه، لكن شويه هتيت من ذي بو رايحين البحور. كنك شيء بكلفت شيء ما يطيق، نبقى شوي بكده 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 البضاعة بكده البضاعة. أنا والطيب من الطيب والسلام من الشاء وغالين حيب ويلعوب يلعوب. دار مشربك لصاغة صايغ ولا بخرة بخار؟ يمكن السطورة والمخزن. من خش داخل ما حد يشوفك. مو شوي هذه الدنيا الحين اللي يمشي ما بيشوفك. زين لا يشوفني لازم ابوي بحد يحيل يجي. ليش اخترت المكان؟ المكان والله هذا شارينه من زمن بعيد، تقريبا من 60 سنة 70 سنة. ومكانه ما تغير شيء ولا احنا غير متغير، احنا عاد برايو. حتى الامطار ما تاثر؟ ما يتاثر لا بالمطر ولا بالشمس ولا بالحراره ولا حتى لو تقعد فيه من دون كنديشن يجي زين. ها لو تقعد بلا كنديشن زين، حتى بدون كنديشن الطين والقص ما يسترب على الشمس، بارد. زين ابوي يقول دار مشربك لصاغها صايغ ولا بخرها بخار ولا بخرها بخار ولا بخرها بخار. ما اعرف ما اعرف. دار مشربك ما صابها صايبه، هذا دار مشربك يعني عمله يمكن العنكبوت. هذه عنكبوت هي العنكبوت وايضا الرقبه. من اسمك؟ سعيد خليفه. سعيد خليفه القبيله منظري والنعم. العنكبوت او الرقبه حتى دار مشربك لصاغها صايغ ولا بخرها بخار. اجابتك صحيحه، فزت معنا بجائزه نقديه مقدمه من تلفزيون سلطنه عمان برنامج هدهد. تفضل. جايس بصمع المراتب فوق مساود هذا الباب اللي معالي لولو وإلا قلنا عاد بابنا ولا ما شعاد محلاك يوم مش مشه ومحلاك يوتينه معذبني غزال معرس الحين كيف ما يحتاج حلمنا ما تستون ستة في ستة. سمعت كيف الكلام ينشعولي ذا ناشع الذالي وملحي قلبي يذلمونه بس ليش عرس قبوعة هاي بيجيني ديكي بينقب روحتي مني بتناوش منقاش من الخيال ورد فرد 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 ولين جبتنا الخطر قولي كنك شيء بكلفت شيء ما يطيق نبقى شوي بكده لو عندي بك ساتل وخشوني قل نعم كم من عتقنا وكم من فرد حيينا هوب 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 يا مسجل ويغنوا هالدار بنشدكم علويو هالدار بنشدك هود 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 يا أهل البيت يا ويدي موصوف معكم دواء حال المياهيد عبر الميت تراني على ويطيب من الطيب ويسلم من الشام غالب شجرة تنشينة تعرفوا؟ بطس بطس بنت والي وا ما عيب الولد يكش بنابه أنا إذا من قفاني حبيبي ليش قافلنه أبكي بك الطير زمن الصيف والربط كم بقى ترفع فراس القوم صاف الزرع بنت عيلبه حن ما لقينا فراس القوم اللي بنصادمه وبنت عيلبه أقولكم شجرة تنشينة ما جايب شي معك ما قبت شي صاحبك ما شاء الله متسوق سمك وحبال وانت ما شريت شي ما شريت شي الحمد لله شجرة تنشينة ايش تكملته شجرة تنشينة ما تغير زينة ها بعد تغير زينة تكون شجرة تنشينة والله هاي المثل ما أعرفه أعذرني رعى الله زمن نحن لعبنا به لعب متى يرجع ذاك الزمان ونلحقه شجرة تنشينة شجرة تنشينة
هي المرة. لكن كاكل شيني شقرة شيني لازم يصير زيني. اللي يقولها اصبر قليلا أيها الشجاع، لا يعتريك الخوف والفزاع، ويعتريك الصارم القطاع كأنه من لمعة الشعاع. قالت يا ذا الذي يطمع وصالي، إني أنا قاتل الرجال وأتلف النفوس والأيالي بصارم يلمع كالهلال. شقرة شينة عبارة مرة ما تنضاق ما تنأكل مرة مرة علقم. شجرة شينة شجرة شينة والله عاد احنا وياها ما معرفه. يقول لك ذوب السمن ذوب كله كذوب، يا خالق الخلق خلق الله، وش دخلك بين خلق الله؟ هطس بطس بنت والي ما عيب الولد يكشب نابه. زين يقول بي شوق بيهم بي ولهان بي ربعي، اذا من طالب الشوق اقول يا ناقتي ربعي ربعي وربعي صوب الحبيب اللي ما ينصبر عنه. انا اذا من قفاني حبيبي ليش قافنه ابكي بك الطير زمن الصيف والربعي. الثانيه تقول ما عيب اذا من طيت مالي محبيبي. ما عيب اذا من طيت ما حبيبي. عيب اذا من سرقت يا سالم وقامت الناس تلغيبي. أكيد. قال له وصفنا وصف اخي ووصف ما له واصف، وبرك تصوب حبيبي لان النهت بتناصف. قال له برق علي كذب رقاني تورع حبيبي حين لاقاني وسلمته. يقول لك شجره شينه. ايوه ايش تكملتها؟ شجره شينه تكون الورد. لا هذا مثل تكملته. ايه شجره شينه شجره شينه بيكون مثمر هالشين. يتصايحوا ليلهم ونهار قرب تصوبهم من سمعته حال القهاوي بن مقرب عنا سمعته بن مقرب دك الحصن فوقهم ونهار محتل عواقب من سمعته. قال المجاوب يا تاير مشى تقول لي رتعبتين فوق السياسي علم ساكن مع نقلة الييش طايح بيت ومن تيسك مكلمة وهنة عندك يرميس طايح بيت راح وصدف كلمة مهنة. ما با علاج ودواء مربى ما با علاج ودواء مربى وينشح رمل دار عربانة. عطني من الصيد لو صافي ويلي عليهم هلو صافي أبا أعرفه مسكنة ومربى بوصل هلو دار عربانة. أفند أنا كل يوم من فوادي وغني أنت كل يوم فوادي ويوم ريتي الجيش رتعبتين وصقتي ربوعش على مساكن مع مطارف الزور رتعشتين حسبه قصر عاد هي زارة يا نملة سليمان رتعشتين يوم نقل الجيش هي زارة. أسقي شيرنا وأير أسقي نخلنا وأير ما بات أسقي نخلنا وأجر ما بات وعند الحصن ريت سياحي نقشك حلو زين يمحني وماشي شر الشوق يمحني جفني عطول السهر ما بعد ودمعي على الخد سياحي. زين يقول لك شجرة شينة ايش تكملته؟ شجرة الزقوم كل ما حد ياكل منها. شجرة شينة كل ما حد ياكل منها. شجرة شينة شجرة شينة ايش تكملتها؟ طلعها زينة. ها طلعها زينة طلعها زينة يعني انت قريب طلعها زينة او فيها عصات فيها عصات زينة شجرة شينة فيها عصات زينة شجرة شينة فيها عصات زينة. من اسمك بالخير؟ داود عبد الله سعيد الحضرمي. داود عبد الله سعيد الحضرمي. داود انت فزت معنا بجائزه نقديه مقدمه من تلفزيون سلطنه عمان برنامج هدهد تستاهل تفضل. ما عيب اذا من طيت ما حبيبي. عيب اذا من سرقت يا سالم وقامت الناس تلغيبي. قال له وصفنا وصف اخي ووصف ما له واصف وبرك تصوب حبيبي لان النهت بتناصف. قال له برق علي كذب رقاني تورع حبيبي حين لاقاني.
بطس بطس بنت والي وما عيب الولد كش بنابه. قال كفيت الهم يا شاكي ويا من وضح بشكواه، أنا بقى طول الليل أجري الهم والتفت على يميني وعلى يسراه، ما وقت غير دخاتر شي ودقي عندي والويرات وحشني وحشاه، تركني ولا سأل عني وقال مريض ولا عين ترباه، واسأل أنا عنه في الهاتف، قال الهاتف مشغول باله ويصبح في الهواء. لولو ويلا قلنا عن بابنا ولا ما شعاد، كيف ما يحتاج كما يكون شوية الكلب نقشتوه، سبحان الله نقشتوه.